بساحة الساحة المركزية في مدينة إدلب اللي لها مكانة خاصة عند كل الأهالي بإطلاق مشروع ربيع إدلب بالتعاون بين منظمة بنفسج ومجلس مدينة إدلب. طبعا المشروع الغاية الأولى والأساسية منه إعادة تشغيل اليد العاملة، نعرف الحاجة اللي صارت عند الناس، وبنفس الوقت إعادة البناء والإعمار. فهو إذا مشروع تنموي بامتياز. راح يكون في نشاطات كثيرة ضمن المشروع، إعادة تأهيل وترميم الحدائق ومداخل المدينة كاملة إن شاء الله، إعادة ترتيب وصيانة الأرصفة والأردفة، إعادة تنظيم شبكة الصرف الصحي في المدينة كاملة. كمان عندنا إعادة تأهيل وترميم بعض المدارس، وفي عندنا نشاط يتعلق بمديرية المساحة اللي تعرضت للقصف. في عندنا مجموعة من العاملين راح يعيدوا ترتيب الأبابير والأوراق في هاي المديرية. المشروع ما مقتصر على المدينة فقط، هو في المدينة وبالريف. بيستهدف في المرحلة الأولى، هو على مرحلتين، المرحلة الأولى 3 أشهر، بيستهدف في المرحلة الأولى 600 فرصة عمل، والمرحلة الثانية راح يوصل العدد ل 1500 فرصة عمل. كمان ما راح يكون مقتصر على محافظة إدلب، راح يكون يعني مستهدف مناطق محررة أخرى. في نشاط عندنا في منطقة معرة النعمان وما حولها، نشاط بجبل الزاوية وما حولها، نشاط في منطقة مارع، ونشاط في منطقة جرابلس. أكيد هذا الشيء نحن عم نشتغله ما راح ينجح إلا بالتعاون والتكاتف الجميع. فشكر كثير لكل الجهات، بداية المجلس المحلي وبلدية إدلب، القوة التنفيذية، كل الجهات الموجودة. الشكر موصول لأهالي المدينة اللي كثير عم بيساعدونا وبيساندونا بنشاطاتنا ومشاريعنا. الحمد لله يعني هلا صار الوضع احسن هون بإدلب، وكانت الساعة مدمرة، رجعت الورود، صار منظر احلى، يعني صار في شوية امان الحمد لله، يعني منظر حلو كثير. كان هالدمار هيك هالعالم ما احلى، انا رفقاتي جينا باركنا هون، منظر كثير الحمد لله كويس. وان شاء الله بنتمنى، بشكر كل الداعمين، بنتمنى انه يساووا من احسن لاحسن ان شاء الله. هذه الخطوة المباركة في إعادة تجميل مدينة إدلب خطوة جيدة جدا، وتساهم في إعادة الحياة إلى المدينة، إعادة رونق الحياة إلى المدينة. كما أنها تساهم في زيادة الإقبال على الأسواق وحركة الناس في الأسواق. أعطت جماهيرية إضافية للساعة، رمز المدينة في قلوب أهاليها.